سلام تلاميذي الأعزاء. غنبداو الدرس الثاني ديال في الأولى إعدادي présentation et comparaison des nombres fractionnaires. ما معناها تقديم ومقارنة الأعداد فراكسيونير. فراكسيونير هما الأعداد الكسرية اللي فيها كسر. أول حاجة غندوزو l'écriture fractionnaire، الكتابة الكسرية ديال الأعداد الكسرية. إذا ملي كيكون عندي كسر الفوقاني اش كنسميوه؟ لو نيميراتور، بالعربية هو البسط. هادشي ديجا قريتوه في السادس. لو التحت لو دينوميناتور هو المقام. الكسر كيتكون من لو نيميراتور و دينوميناتور. اوكي. On appelle fraction أن هذا عدد كسري. On appelle fraction une écriture fractionnaire، تكون كتابة كسرية sous forme A sur B dans laquelle A et B sont des nombres entiers، يعني أعداد صحيحة، يعني أعداد صحيحة طبيعية. Exemple 3 sur 5 9 sur 7 et 17 sur 11 sont trois nombres fractionnaires. هادو أعداد كسرية. Alors, chaque nombre entier naturel est un nombre fractionnaire. أي عدد صحيح طبيعي فهو عدد كسري. كيفاش؟ Exemple ناخد 6. 6 ممكن أنني نكتبها على شكل nombre fractionnaire، يعني عدد كسري. كيفاش؟ 6 هي 6 sur 1. exemple آخر 41 ممكن ندير 41 sur 1، حيت 41 sur 1 هي 41، يعني أي عدد صحيح طبيعي ممكن أن نكتبه على شكل عدد كسري. chaque nombre entier naturel est un nombre fractionnaire. remarque الثانية أن chaque nombre décimal est un nombre fractionnaire. أي عدد عشري راه عدد كسري. exemple 5,1. كيفاش نرجع عدد كسري nombre fractionnaire؟ كنحطو العدد اللي عندي هنا بلا فاصلة، كنحطو 51. شحال عندي وكنحط واحد هنا. شحال عندي من رقم مورا الفاصلة؟ رقم واحد، إذا كندير 0,1 فقط. إذا حسبنا 51 على 10 تعطينا 5,1. ناخدو إكزامبل آخر 0,22. كيفاش نرجعو نومبر فراكسيونير؟ إذا كنحطو العدد اللي عندنا هنا لا درنا 0,22 هي 22. إذا كنحطو 1. شحال عندي من رقم مورا الفاصلة؟ 1 2، كندير 2 0. كنمثل عدد الأرقام اللي عندي مورا الفاصلة بأعداد الأصفار. نمشو نوتر إكزامبل 1,253 إيكال. كنحط الرقم كما هو بدون فاصلة. كنحط واحد. شحال عندي من رقم مورا الفاصلة؟ 1 2 3، إذا 3 0. شفنا l'écriture fractionnaire. دابا نمشيو égalité de deux fractions. A sur B. A ممكن نضربها في K، B في K، كنضربو في نفس العدد. كذلك باش كنجيو نقسمو الضرب يمتى كنديروه؟ كنشرح لكم بالعربية باش تفهموا مزيان. الضرب pour réduire au même dénominateur، أننا نوحدو نفس المقام. كنضربو في واحد العدد، نفس العدد البسط والمقام في نفس العدد باش كيعطينا واحد المقام موحد. اما يمتى كنستعملو القسمه لا ديفيزيون pour simplifier une fraction، اللي كنبغيو نبسطو شي كسر كنختزلوه. نمشيو لاكزامبل. on réduit au même dénominateur les deux fractions. هنايا عطاونا اننا نرجعو
نفس المقام، يكون عندنا نفس المقام. باش كنبغيو نرجعو نفس المقام، اش كنلاحظوا هنايا في المقام 16 هنا 8. اول حاجه كنقولوا واش كاين علاقه ما بين 8 و 16. ما معنى هذه الجمله؟ يعني واش كاين شي عدد نضربه في 8 وكيعطيني 16 هو في جوج. اذا باش نوحد المقام هاد دو نومبر فراكسيونير ب 16. اذا هذه ديجا موحد المقام، غنوحد المقام ديال هذه 3 sur 8 كندير لها ايغال، كنحط الكسر اللي عندي. اذا فاش نضرب 8 وتعطيني 16 في 2 كنحط نفس الرقم اللي كنضربو في المقام هو اللي كنضربوه في البسط، بحال في المثال اللي وريتكم هنا pour réduire au même dénominateur. Alors combien égale 3 fois 2 6, 8 fois 2 16. إذا عندي deux fractions عندهم نفس المقام même dénominateur. هكا المثال ديال الاول ديال الضرب. on simplifie هنايا on simplifie يعني نبسط او نختزل هاد الكسر. on écrit on a 36 sur 24. إذا اللي كنبغيو نسامبليفيو كنديرو لا ديفيزيون، عملية القسمة. كنقسمو كيف كنضربو في نفس الرقم كنقسمو على نفس الرقم. كنشوف هاد الأرقام من أين مضاعفات، أين عدد هنلقاو من مضاعفات 12. إذا كنقسمو على نفس الرقم. 36 على 12 إيكال 3، 24 sur 12 إيكال 2. هذا هو nombre fractionnaire اللي سامبليفينا ديال 36 sur 24. بغيت نذكركم بواحد بتيت غابيل. شنو هو؟ حيتاش كنتو قريتو هادشي في ابتدائي. un nombre est divisible par 2. العدد اللي قابل القسمة على جوج كيفاش كنعرفوه؟ s'il se termine par 0 2 4 6 ou 8. يعني مثلا نعطيكم رقم 1234. شنو هي اليونيتي ديالو؟ الوحدات ديالو هي 4. اذا قابل القسمه على 2. فما كيكون في الوحدات هنايا في لي زونيتي 0 ولا 2 ولا 4 ولا 6 ولا 8 فهو قابل القسمه على 2. بالنسبه لثلاثة un nombre est divisible par 3 قابل القسمه على 3 si la somme de ces chiffres est divisible par 3. كيفاش؟ ناخدو مثال 2511. كيفاش غنعرفوها انها ديفيزيبل باغ 3؟ اش كنديرو هاد الارقام ديال هاد العدد كنديرو لهم عمليه الجمع. 2 زائد 5 هي 7 زائد 1 8 زائد 1 هي 9. اذا جمعنا هادو يعطونا 9. واش 9 من المضاعفات ديال 3؟ يعني هذا الرقم اذا شديتو قسمته على 3 يخرج ليا في الباقي 0. يعني هذا من un nombre est divisible par 3 يعني قابل القسمة على 3. بالنسبة ل 5 un nombre est divisible par 5 s'il se termine par 0 ou 5. أي عدد كيف ما كان هكذا 35380 35380 لي زونيتي ديالو 0 يعني قابل القسمة على 5. ملي كيكون هنايا في لي زونيتي 0 أو 5 فهو قابل القسمة على 5. نمشيو اكزرسيس على هذيك بتيت غابيل. اون سامبليفي لي فراكسيون سويفون. ما معنى سامبليفي؟ يعني نختزل نزيد نبسطو. كنحط الكسر كما هو. سامبليفي يعني هنقسم. اذا كنقسم على نفس العدد. هنا شنو كنلاحظ في لي زونيتي 4 2 يعني قابل القسمه على 2. كندير sur 2. 14 sur 2 égale 7. 22 divisé par 2 égale 11. هذا كسر مختزل مبسط. نمشيو للكسر الموالي 222
هنا كذلك كنشوف لي زونيتي 2 و 4 يعني قابل القسمة على 2. Alors, 222 sur 2, combien? 111. 114 sur 2 égale 57. هذا الكسر نشوفوه واش يزيد انه يختزل. هنا باش نعرفو حنا ما كاينش هنا لي زونيتي لا 0 لا 2 لا 4 لا 8 ولا 5 على ود اللي كيتقبلوا القسم على 5. اذا كيبقى ليا 3. اش كندير؟ 1 بلس 1 بلس 1 إيكال 3. يعني هنايا نقدروا نقسموا على 3. نشوفوا لتحت 5 بلس 7 إيكال 12. 12 من المضاعفات ديال 3. اذا قابل القسمه على 3. نزيد نسامبليفي هاد النومبر فراكسيونير. اذا sur 3 111 sur 3 égale 37. 57 sur 3 égale 19. نمشيو للكسر الموالي. دائما كنحطو الكسر كما هو كنديرو عملية القسمة pour simplifier. هنايا باش يجينا ساهل فيما تشوفو في نيميراتور و دينوميناتور انه عندنا الزيروات كنبقاو نختزلو بالزيرو هكا كيجينا سهل. بكل زيرو زيرو، ماشي عندي اصفار كاملين نضرب عليهم، لا، كل زيرو بزيرو. هنا يبقى ليا صفر. اذا هنا غنتخطى هذا الشيء وندير 2 ندير ايغال 15 sur 250. عاد نسامبليفيها. تماك سامبليفيتها فاسيلمون. هنايا نسامبليفيها نشوف شنو ممكن علاش نقسم. هنا في لي زونيتي 5 0. اذا قابل القسمه على 5 égal 15 sur 5 combien? 3. 250 sur 5 égale 50. نمشو exercice آخر. Complétez l'égalité suivante par des nombres convenables. يعني هنا من 3 كيفاش توصلنا ل9 فاش ضربنا في 3. إذا نفس العدد اللي ضربنا فيه فوق كنضربو فيه لتحت. إذا 7 fois 3 égale 21. يعني هاد الكسرين متساويين. هنايا كنمشي للبلاصه اللي فيها الرقم. عندي 35. ما عنديش شي 21 شي عدد نضربو 21 ويعطيني 35. اذا كنمشي للرقم الاصلي اللي جاني ساهل. 7 فوا اش تعطيني 35. 7 فوا 5. اذا الكسر اللي احتاجيت هذا ضربت في 5 حتى الفوق نضرب في 5، ما ننتقلش لهذا ولا شي واحد اخر. اذا 7 فوا 5 égale 35. 3 فوا 5 égale 15. نمشي الكسر الاخر. عندي هنايا 70. يعني اللي تجيني سهله هي 7. 7 فاش ضربته عطاتني 70 في 10 حتى الفوق نضرب في 10. يعني 3 في 10 هي 30. بالنسبه هنايا عندي 99. فين الكسر اللي هيجيني سهل هو 9. اذا 9 فاش ضربتها عطاتني 99 في 11. اذا حتى 21 غنضربها في 11. شحال تعطينا 231. Sur un autre exercice, simplifiez les fractions suivantes en donnant les fractions sous forme d'une fraction irréductible. شنو هي irréductible؟ يعني fraction مختزل. ما نخليش انه باقي خصو يتختزل. irréductible هو مختزل. اذا بابسط الطرق اننا باش نختزلوا هذا العدد شنو هي 12 هي 4 في 3. وشنو هي 4 هي 2 في 2. كندير 2 في 2 في 3. 2 في 2 4. 4 في 3 12. هكذا كيجيني سهل. شنو هي 144 هي 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2 فوا 3. كنبقى نفكك لان شنو هي 144 هي 12 في 12 و 12 هي 2 فوا 2 فوا 3
هي معاوده جوج ديال المرات. اذا باش نختزل هذا الكسر اش غندير؟ فيما يبان ليا شي رقم بحال كنضرب عليه، جوج مشات مع جوج، جوج مشات مع جوج، بقات لي ثلاثة، ثلاثة مشات مع ثلاثة. شنو هو الرقم اللي بقى ليا هنا؟ ملي ما كيبقى ليا واحد راه عندي ان، وهنا دو في دو كاتر، كاتر فوا تخوا هي 12. هذه اسهل طريقه باش تجيكم في الاختزال. نمشيو للكسر الثاني. 121 هي شنو هي 11 فوا 11. 165 شنو هي 3 في 5 في 11، لان 5 في 3 15، 15 في 11 هي 165. اذا غنختزلو 11 مشات مع 11، بقات ليا هنا 11 ما عنديش معاياش نختزلها، اذا غتبقى 11 sur 3 fois 5. 3 fois 5 égale 15 كوم سا. نمشيو فراكسيون الاخرى. 85 هي شحال هنايا؟ باش تعرفوا غير بالحساب وهذه في هذه تعرفوا التفكيك ديال العدد. 85 هي 5 fois 17 و 170 2 fois 5 هي 10 و في 17 هي 170. ونجي هنا نختزل هكذا 17 مشات مع 17 و5 مشات مع 5. ملي ما كيبقى عندي حتى شي رقم راه عندي واحد. هنا شنو هو الرقم اللي بقى؟ هو 2. هذا هو الكسر المختزل ديال 85 على 170. نمشيو الكسر الاخر. 18 شنو هي 18؟ 2 فوا 3 هي 6 فوا 3 هي 18 فوا 3. عفوا هنا نزيد واحد 13 باش تجيني في الاختزال هي هذيك. اذا هنا غتبقى ليا 2 فوا 3 6، 6 فوا 3 18. هنايا بقات ليا 13. نمشي لتحت. 26 شنو هي جوج في 13 وجوج ما عندي كيفاش نفككها. اذا من بعد كنضرب شبان ليا انا 13 مشات جوج مع جوج، ما بقاش ليا الاختزال. نيشان نكتب الكسر 3 في 3 9 على جوج. هذا هو الكسر المختزل، هذا ما يمكنش يزيد يتختزل. نمشي الكسر الموالي. اش كيبان لي هنا 11 ما عندي كيفاش نفككها، غنخليها ما عنديش شي عدد في عدد يعطيني 11 فوا شنو هي 30. 30 هي 15 فوا 2. 17 ما عندي كيفاش نفككها، غتبقى هي فوا 17 و 7 تبقى حتى هي هكاك. 34 شنو هي 17 فوا 2. 77 هي 11 فوا 7 و 15 شنو هي 15. من الاحسن بلا ما نفككها تولي لنا 3 في 5، ما كايناش 3 في 5 كاينه 15 تبقى 15. اوكي. من بعد نبدا نضرب 11 مشات مع 11، 15 مشات مع 15، 2 مشات مع 2، 17 و 7. الوغ شحال بقى ليا؟ ملي ما كيبقى ليا واحد هي واحد على واحد. وشنا هي واحد على واحد؟ هي واحد. هذا هو الكسر المختزل ديالو. باش يجيكم سهل دخلوا عندي هذا البلاي ليست، راه عازله كل مستوى بوحديتو. شكرا بزاف على متابعه الفيديوهات ديالي.